اخوات، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ فيديو جديد، نهار جديد، متغاير هذا الفيديو على الفيديوهات السابقين. هذا فيديو ديال البيع والشراء. اللي تيهمو الامر راه غادي نخلي لكم رقم التليفون، واللي بغات تتصل بيا واللي بغى يتصل مرحبا والف مرحبا، نستافدوا جميع ان شاء الله الرحمن الرحيم. اليوم نشارك معكم المشتريات والخدمة، السلعة ديال ال client اللي وصلتني، وكنعتذر حتى على ال client ديالي حيت تعطلت عليهم الخدمة، مشيت للمغرب وما طلقنيش الوقت. هنايا هاد كاع البرودويات اللي كيجيو على بالكم كتبيعهم هاد الشركة، شركة طاليانيه. المهم اللي كيهمروا الامر راه كاع اللي في اوروبا كيصيفطوا كاع السلعة لاوروبا. هنا عندي الروايح، هاد ال rose راه ديال العيالات، وهادوك الكحلين راه ديال الرجال. الثمن جد مناسب، وهادو فيهم الصغار والكبار. فيهم بعض الكليانات طلبوا لي البروفومات الصغار. هذه واحد الكريمة ديال الوجه الناشف، هذا واحد ال gommage ديال الوجه كيديروه من ارغان. هادو غوج طلباتو ليا واحد السيدة، زوينين حتى هما، ماركة زوينة. هنا هذه واحد الكريمة ديال المفاصل ديال الالام، جربتها، ال top تاع ال top، رائعة. كنت درت واحد السفورس وضرني ظهري وبقيت كنديرها، الحمد لله ربي جاب الشفاء. هذا واحد الشامبو زوين ديال القشرة، انا ما خليت ما درت والحمد لله يلاه اول مرة وبانت النتيجة. هادو كريمات ديال الزرقيه اللي كتكون تحت العينين وانتفاخ، زوينين حتى هما. هذا sirop وفيه الكريمة، جربتهم انا، يعني ال top تاع ال top، شي حاجة اللي زوينة، ما تندموش عليها، ديروها نفسكم، تبيعوها بعينيكم مسدودين، شي حاجة اللي رائعة. الحمد لله. وغنشارك معكم حتى الطريقة، بحال مادام انا مادام تعطلت على ال client ديالي غادي نصايبوا شوية باش نفرحهم وصافي. غنديروا عليهم بحال شكل cadeau، بحال اللي طالبه ليا السلعة كثيرة غنديرها ليها في باكو كبير، واللي واحد الكليانه طالبه ليا شي حاجة قليله غنديرها ليها في هذا الباكو صغيور صافي. كيف كتقول الوالدة نزينوا الخواطر. صافي غادي عندي هاد اللعيبات غادي نغلفهم هكا بال cadeau. الطريقة راه ساهله صافي. وغنبدا ندير فيها هاد الشامبوان ديال القشرة anti فرفوره. وندير فيها هاد ال sirop تا هو، هاد طالبه ليا واحد السيدة، يعني شي حاجة اللي رائعة زوينة، و جميع الحالتين رابحين بهاد البوماده ديال الالام حتى هي راها زوينة. انا هاد التواشه غادي نغلفهم بهاد ال papier cadeau باش كيجيو زوينين، وفعلا جا واحد المنظر زوين جميل جدا. ملي كتسلمي نيت ال cadeau لشي كليانه يعني كتفرحيها. واخا هادشي كله عندي في الدار، يعني ما شريت حتى شي حاجة. المهم كتكون حاجة زوينة، ومع تعطلت عليهم اللهم الواحد نعطيهم حاجة زوينة. وكفكره شاركتها معكم. بقاو عندي شي روايح اخرين غادي نعطيهم نديرهم مع في بلاستيك عاديه. وكنتمنى الفكرة تعجبكم، واللي كيهمو الامر راني غادي نخلي نمره التليفون في صندوق الوصف، واللي معني بالامر جزاكم الله خيرا هو اللي غياخذ النمرة ولا تاخذ النمرة واتصل بيا ونستافدوا جميع ان شاء الله الرحمن الرحيم. وكنعتذر بزاف بزاف على الصوت، راه باقي ضاربني البرد، ولكن ما قدرش نصبر. كنتمنى الشفاء للجميع، وكنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال يا ربي، ويدخل عليكم بالرزق ويدخل علينا بالرزق اجمعين. ودمتم في رعاية الله وحفظه الى فيديو القادم.